عندك ذوق يا عم، انت عندك ذوق. اول مره قلنا ماشي، تاني مره في ايه؟ انا بس انا عندي بول. بعيد عني طيب. عندك ملاهيب يا عم. هاتشي. هاتشي. يا ابني في ذوق عندك يا ابني، عندك يا ابني، انت بارد. برضه يا جدعان بارد ايه؟ يعني اول مره وتاني مره ثالث مره في ايه؟ يا جدعان ما تقولوا اي حاجه يا جدعان، يا مناديل ولا زفت على دماغه. يا عم ايه يا عم ده يا عم في ايه يا عم؟ اللي ده يا عم ايه يا عم؟ هتسوسو. هتسوسو. انت بني ادم بارد.